أريد أقضي العمر وحدي وأعود نفسي على النسيان، ما أبقى متعذب وأنا أدري العمر خلصان. المن باقي سهران أتعب ليش صحتي، خطية هموم وأحزان يا روحي شقد حملتي، بعد ما خلي إنسان يجي حتى بصفنتي، والله يسامح الجان بسبب كسري ووقعتي. الله الله. عفتكم وانتهت وعشرتكم قرت، لا تردوا لابد إذا دار الوكيل